اسمي فؤاد، نخدم mécanicien. ملي بدات الكورونا هذه، bon، كنا نخدموا ça va، ماشي مليح مليح. حبسنا، خدمنا ايامات ومن بعد قال لك غلقوا، وحنا كي غلقنا souffrينا شويه، ومن بعد قال لك عاودوا فتحوا. بصح رانا فاتحين، بصح كاين risque، toujours toujours يبقى كاين risque، تخدم وخايف parce que والديا في الدار، بالك نضرهم، بالك وانا على بالي واش كاين، راهم يجيوني شحال من client، بالك واحد مريض ما على باليش، فهمتني؟ وزيد مشكل واحد اخر، la pièce ما كاش، parce que la plupart كاع اللي يخدموا la pièce، la plupart كاع les dépôts تاعهم في بليده راهم غالقين عليهم. ما لقيناش كيفاش نخدموا تما، فتحنا ماشي هكذاك، غلقنا ماشي هكذاك. Les clients ماهمش يجوا presque. شوف، راك تشوف طوموبيل وحده في النهار، بالك زوج، من داك ما كاش كاع تما، من داك قاعد ما كاين والو. راني داير les bavettes، بصح شحال راح تشد لك les bavettes؟ حنا mécaniciens، ما تقدرش دير les gants تقطعوا لك. دير les bavettes، نحيها نص نهار نحيها. تعقيم، رانا نعقمو، راك تشوف، نكمل نغسل ب l'eau de javel، نغسل بالايزيس، نغسل بالصابون تاع الريحة قدامنا، بصح toujours toujours فيها risque، toujours toujours رانا حالين ورانا خايفين.